بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله. مشاهدينا الكرام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، أينما كنتم وارتحلتم. اليوم بالضبط كنتواجد في واحد المنطقة كما كتشوفوا غنية بالطبيعة، ورود والأزهار ما شاء الله. العين كتحير في هاد المناظر خلابة. هادشي كله كنقول لكم من اقليم الحجب، ما بعيدش بزاف على المنزل ديالي. ما شاء الله، احسن واجمل ما رأت العين. ورود، ما اجمل الطبيعة، الحمد لله. مناظر روعة، طبيعة خلابة تبارك الله ما شاء الله. أنا الآن حاليا بين الورود والزهور، الحمد لله، فصل الربيع، منطقة إقليم حجب، جهة مكناس فاس ولا أروع. الناس اللي خارج الديار المغربية اللي بغات تزور أدم أبو علي، مرحبا وألف مرحبا. مرحبا بالأصدقاء اللي كاينين خارج المملكة. الناس اللي أول مرة تزور المغرب، مرحبا وألف مرحبا. كان تبارك الله ميتشاف المغرب.